طوابير أمام البنك الأهلي، آخر فرصة وإصدار أعلى عائد بالبنوك قبل اجتماع البنك المركزي المصري شهر أغسطس 2025 القادم. بس قبل ما نبدأ الفيديو يا ريت تدعمنا بلايك للفيديو، شارك في القناة، تفعل الجرس عشان يوصلك مننا كل جديد. ما تنساش شارك الفيديو على كل أصحابك على السوشيال ميديا لتعم الفائدة. قبل ما نتعرف عن أعلى عائد في البنك الأهلي من أول عام 2025، وإحنا حذرنا جميع العملاء إن عام 2025 هو عام تخفيض أسعار الفايدة، وده بسبب إن الفايدة وصلت إلى أعلى مستوى لها خصوصا عالميا، وده من قبل الفدرالي الأمريكي، لأنه تم رفع أسعار الفايدة أكثر من مرة من الفدرالي الأمريكي، وفي حالة رفعها مرة أخرى هيكون في ركود اقتصادي كبير. لذلك هنا بدأ الاتجاه نحو تخفيض أسعار الفايدة، وكان الاتجاه نحو الذهب اللي وصل إلى أعلى مستوى له. وهنا بدأ عام 2025 وبدأت معاه معظم البنوك المركزية بتخفيض أسعار الفايدة، وهنا كان معاهم البنك المركزي المصري اللي بدأ بتخفيض أسعار الفايدة، وعلى أثارها بدأت معظم البنوك ببدء إلغاء بعض الشهادات مرتفعة العائد، وأيضا تخفيض أسعار الفايدة على بعض الشهادات المطروحة عليه. وهناك توقعات في الاجتماع القادم لشهر أغسطس إن هيكون في تخفيض لأسعار الفايدة، لأن البنك المركزي المصري ثبت أسعار الفايدة في الاجتماع شهر 7، لكن في اجتماع شهر 8 توقعات معظم البنوك العالمية إن يتم تقليل أسعار الفايدة من 1% إلى 2%، ويتم طبعا تخفيض أسعار الفايدة على الشهادات بعدها في حالة تخفيض أسعار الفايدة من قبل البنك المركزي المصري. لكن البنك الأهلي المصري يصدر حاليا شهادات مرتفعة العائد، وكلنا شايفين الإقبال عليها بشدة وأيضا شراء. وأول شهادة معانا هنتكلم عليها في البنك الأهلي مرتفعة العائد، وهي الشهادة البلاتينية ذات العائد المتدرج الشهري. مدة الشهادة بيكون 3 سنوات، والحد الأدنى لإصدار الشهادة هو 1000 جنيه ومضاعفتها. نوع العائد ثابت طول فترة الشهادة. دورية الصرف العائد بيكون شهريا. سعر العائد الشهري على الشهادة بيكون السنة الأولى 23%، السنة الثانية 19%، السنة الثالثة 15%. هناك أيضا الشهادة البلاتينية ذات العائد المتدرج لكن العائد السنوي. مدة الشهادة بتكون 3 سنوات، والحد الأدنى لربط الشهادة بيكون 1000 جنيه ومضاعفات الشهادة. نوع الشهادة بيكون ثابت طول مدة الشهادة. دورية الصرف العائد بيكون سنويا، يعني سعر العائد السنوي على الشهادة السنة الأولى بيكون 27%، السنة الثانية 22%، السنة الثالثة بيكون 17%. ودي من أفضل الشهادات المطروحة حاليا في البنك الأهلي قبل تخفيض أسعار الفايدة من قبل البنك المركزي. خليك عارف إن البنك المركزي لو خفض أسعار الفايدة هنا البنوك بتبدأ تخفيض أسعار الفايدة على الشهادات. انتظر مننا باقي التفاصيل القادمة. ما تنساش اشتراك في القناة وتفعيل الجرس واللايك للفيديو.